السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ اموركم مزيان؟ صحتكم بخير؟ اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الخدمة هادي، خدمة ديال الحبة او ديال العقدة، كل واحد كيفاش كيقول لها. راه كنجمعوا بها القفطان او كنخدموها في الهبطه ديال الجلابه. الطريقة ديال الخدمة ديالها ساهله. هنا خواتاتي لقيت الهبطه ديال الجلابه باش كتجيني الخدمة ساهله. غنجي هنايا وغادي نثبت الخيط في الثوب. عندي الحرير مبروم على الشعرات، الاحسن نخدمو به رقيق. وغادي نرجع هنايا وغادي نعمر هاد الغرزه هادي، وغادي نرجع وغادي نعمر في الثوب. هنايا دابايا غادي نزيد غرزه اخرى. هنا دابايا غادي نزيد الغرزه الثانية. دابا تكونوا عندي جوج غرز، وغادي نعمر في الثوب. وهنايا غادي نرجع وغادي نعمر الغرزه الاولى والغرزه الثانية. نتوما دائما خليو شوية هذاك مرخوف الخيط، ما تزيروش فاش كتكونوا تزيدوا في العوينات باش ما كيجيكمش مزير او كيتقطع لكم الحرير. هنا خواتاتي الحبة او العقدة غادي نطلع على جوج غرز، نتوما ديروا 3 او 4، الحجم اللي بغيتو بقاو تزيدوا حتى توصلوا نتوما للحجم اللي بغيتو، 3 او 4 او 5. هنا خواتاتي غادي نرجع هنايا فوق هاد الغرز هادي ونعمر الغرزه الاولى والغرزه الثانية. هنايا ما غاديش نعمر في الثوب، غادي نرجع فوق هاد الغرز. تبعوا معايا غير الطريقة ساهله مبتدئات. هاد العوينة هادي دائما كنخليوها مفتوحة فاش كنرجعوا فيها. وهنا خواتاتي هاد العقدة هادي يمكن لكم تبنيوها على 3 ديال الغرز او على 4 او على 5، الحجم نتوما اللي بغيتو. يمكن لكم تبنيوها حتى على 8، كتجي مزيانه. الناس اللي كيبقاو يديروا كيخدموا شوية حبه وشوية كيخدموا اما الكورميطه او الكوزه، كتجي مزيانه حتى هي. الناس اللي كيبغيو الرنده غليظة، هي الخدمة كيف كيف، كتغير غير الحجم ديال الرنده ديالنا. هنايا دابا تكونوا 4 ديال الغرز، كنبقاو غاديين وكنحسبوا باش ما كنغلطوش في الحساب، باش تجينا الخدمة هي هذيك. هنا خواتاتي انا بنيت الحبة على 5 ديال الغرز، طلعتها ب5. غادي نجي هنايا وغادي نخشي البرا ونخرج في هاد العوينة هادي، شفتوا؟ هنايا غادي نرجع هاد العوينة هادي، خليوها نتوما مرخوفه شوية ما تزيروهاش باش تجيكم ساهله. وغادي نجي هنايا وغادي نجمع هاد الحبة ديالي. شفتوا كيفاش كتجي. غادي نرجع هنا وغادي نعمر في الثوب بطريقة سهلة. هنايا بعد ما عمرت في الثوب غادي نرجع وغادي نبدا نعمر في الغراز، جوج غراز اللي عندي. وغادي نرجع هنايا وغادي نعمر في الثوب. هنا خواتاتي طلعت دابا على 5 ديال الغرز كيف المرة الاولى. كنمشيو بحجم واحد، ما كنزيدو ما تنقصو، باش كتجينا الحبة ديالنا هي هذيك، كتجيش وحده كبيرة وحده صغيرة. غادي نرجع هنايا وغادي نعمر هنايا في هاد العوينة، كنخرجها من الاتجاه الاخر بطريقة سهلة. وهنا خواتاتي الخيط دائما يكون الخيط فوقه ما يكونش تحته. هنايا غادي نرجع وغادي كذلك كما درت في المرة الاولى، هاد العوينة هادي خليوها شوية مرخوفه، وكنجمع هنايا هاد العقدة هادي نزيرو مزيان. وهنايا كنرجع وكنعمر في الثوب. وهنا خواتاتي كنبقى مستمرة على خدمتي، نكمل البياسه على حساب واحد، ما كنزيد ما كنقص، حتى نكمل البياسه ديالي. ونتمنى ان شاء الله خواتاتي تكونوا استفدتوا معايا من هذا الدرس ومن هذا الشرح هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في شرح اخر وفي درس اخر ان شاء الله.